سلام الحباب، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم نهار جديد. اليوم غندير لكم واحد الجولة في ديكاتلون اللي متخصصة في اي حاجة sport. مهم غنشارك معكم. انا صراحة اللي عجبني بزاف السبرديلات، كاين بزاف د le choix وكل واحد على قد الجيب ديالو. هنايا يلاه دخلنا، بنتي كتلعب، دايرين ليهم هادي. مهم اول حاجة لقيت هاد التيشيرت هو ديال الدراري الصغار ب 49 درهم. هاد السبرديلات اللي عجبوني زوينين بزاف. المهم كاينين ديال البنات وكاينين ديال الولاد. البنات دايرينهم ليهم في ال rose ب 130 درهم. المهم ماشي بالسيور، ها هما كيديروا هذوك ديال تشك تشك، والدراري دايرينهم ليهم في ال bleu ودايرينهم ليهم في هاد الموطارد. المهم ديال الدراري الصغار من 19 تقريبا، المهم ديال عام، عامين، 3 سنين، 4 سنين. وكاينين هاد السورفيتات حتى هما اللي كاينين 5 سنين حتى ل 11 عام، هادو دايرين 130 درهم. المهم هما ماشي سخانين ولكن زويونين. يعني انا جاوني ان يعني ديكاتلون دايرة survêt بهذا الثمن هذا، انا جاتني انها مزيانه. مهم ديكاتلون كي كنقولوا كل واحد كيمشي على قد الجيب ديالو. انا اللي عجبني بزاف واللي بغيت نشارك، اللي غنشارك معكم بزاف، هما السبرديلات. هاد السبرديلات دايرين 130 درهم. المهم هو ما فيهمش ال solde حيت اصلا شوفوا هذا زويونين. المهم واللي زوين في هاد السبرديلات ديال ديكاتلون خفاف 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 بزاف، يعني اللي كيبغي داكشي الخفيف راه كاين. كاين عاوتاني هاد السبرديله عجبتني بزاف. هاد السبرديله كانت 270، قالك دابا داروا ليها 100 درهم، 200 درهم. ها هي كاينه في ال rose، عرفتو خفيفة بزاف، عجبتني بزاف. يعني في le poids ديالها هانتوما، ها هي في الوسط ال gris وفي الجناب ديالها كاين ال rose. المهم هي راه كتبان لكم في الفيديو كيفاش دايره. كاينه هاد السورفيتات ديال البنات الصغار 130 درهم. انا نحاول نوري لكم la qualité ديالهم كيفاش دايرة. هانتوما شوفوا راه سخيخنين شويه، ماشي باردة. ما بالنسبة لهاد ديكاتلون كاين في جديده. مهم صراحة باقي كاين عاوتاني. كاينه هاد الفوق ديال السورفيطه، هادو دايرين 80 درهم. كاينين هاد التريكويات ديال البنات سخيخنين شويه، دايرين 100 درهم. وكاينين حتى ديال الولاد ها هما. المهم ماشي عاوتاني سخان بزاف وماشي عاوتاني باردين، يعني ديال هاد الوقيته هادي ديال الخريف 90 درهم. وكاين عاوتاني هاد التريكو هذا داير 80 درهم. المهم هادو الناس تقداوهم، ما بقاوش بزاف. عاوتاني كاين هاد الفوق ديال السورفيطه، هادي دايرة 200 درهم ولكن زوينة بزاف، la qualité ديالها زوينة بزاف. هانتوما شوفوا، المهم غليظة شويه، ماشي داك رقيقه، لا غليظة شويه. عجباتني هذه، زويونه بزاف. عاوتاني كاين هادو. المهم هادو اللي باغين، يعني الناس اللي كيقلبوا على داكشي ديال ال sport كاين تبارك الله موجود. كاينه هاد السورفيطه هادي 260 درهم، ماشي غليظه، السروال ديالها حتى هي زويونه. المهم la qualité ديال الثوب زويونه، ملي كتقيسوا la qualité ديال الثوب في يديكم كتعجبكم. هانتوما كل واحد. المهم كاينه 160 درهم. دابا غنمشي لكم السبرديلات. كاينين هاد السبرديلات ديال bleu marine ديال الدراري 130 درهم. مهم ان بالنسبة لديكاتلون ديال جديدة راه تبارك الله كاين le choix وكاين stock بزاف. ونفس السبرديله نفسها كاينه في اللوان، كاينه في ال bleu marine، كاينه في ال gris، كاينه في هاد ال bleu هذا، كاينه في الخزي، كاملين نفس الثمن. وإلا قصتوها، المهم هادو دايرينهم بالسيور، الا قصتوها يعني خفيفة بزاف. وكاين هاد اللون هذا كيدير 140 درهم. تا هو زويون، راه كل واحد كيقول لك كل واحد شنو اللون اللي كيعجبو. كاين هاد rose bébé حتى هو ب140 درهم. المهم هاد جوج الالوان. المهم راه كاينين les tailles من 37 حتى ل 42. كاين عاوتاني هاد السبرديله هادي ب180 درهم، 179 درهم. ها هي في الكحل والداخل ديالها بالاحمر. كاينه عاوتاني هادي ب120 درهم في ال gris. هانتوما شوفوا حتى هادي فيها les tailles الكبار، يعني فيها من les tailles الصغار حتى الكبار. هاد السبرديله في ال noir، انا صراحة عجبتني هاد السبرديله بزاف، زويونه و cute وكتجي زوينة في الشكل في الرجل. جربتها في رجليا عجبتني، جات زويونه. هادي دايرة 200 درهم في الكحل. وهانتوما كاينين سبرديلات bleu marine، كاين ال gris، كاين ال grenat، هادو كاملين دايرين 200 درهم وزوينين في الشكل ديالو. هادو جاوني انا بحال ديال الدراري، شكل ديال الدراري. زوينين. المهم كل واحد على قد الجيب ديالو. ديكاتلون تيدير من طبقه، يعني كيدير داكشي من تحت للفوق. المهم كاينين ديال 200 درهم، كاينه 300 درهم، كاينه 400 درهم، كاينه 500 درهم. المهم الاكثرية حاولت نصور لكم ما بين 100 درهم و 200 درهم. كاينين هادو voilà بحال هادي حتى هي زوينة بزاف، عجباتني في ال noir واعرة ب 299 درهم، يعني 300 درهم. هانتوما شوفوها كي دايرة في الشكل ديالها. هادي عاوتاني حتى هي زوينة بزاف، 269 درهم. عرفتو راه واخا هكاك la qualité في التصوير ما كتبانش لك بحال الحقيقة الا شتيها بعينيك. عرفتي انا mais كنت كنشوف داكشي بعينيا صراحة ما نقولش لكم، صراحة زوينين بزاف، كيستاهلوا لها. انا جاوني كيستاهلوا هاد الاثمنه ديالهم، surtout انهم ماشي دوك السبرديلات الثقالين اللي انت كتمشي وانت كتعياي، لا يعني خفيفة بزاف بحال ما لابسه حتى شي حاجة. وكاينين هاد المونطويات هادو صراحة انا بان لي انهم داروا فيها برومو، حيت شحال هادي كنت شفتهم كانوا 300 درهم ودابا رجعوا ب 269 درهم. وسخانين صراحة كنقول لكم، mais كنقول لكم سخانين مبطنين مزيان، يعني سخانين ديال البرد، ديال داك البرد الشتا والبرد. وكاينين عاوتاني هادو اللي تيكونوا semi-manches، هادو دايرين 200 درهم، 199 درهم. راه نفس la qualité اللي كاينه لتحت، غير لتحت بالكمام manteau كامل، وهذا ما دايرينش ليهم الكمام، ما هي نفس la qualité. كاينين عاوتاني هاد التريكويات هادو ب 80 درهم، ماشي سخان بزاف وماشي عاوتاني. المهم الناس اللي كيبغيو يديروا ال sport راهم زويونين، انا عجبوني la qualité ديالهم عجبتني، دايرين 80 درهم في هذا اللون هذا. نشوفوا ها هي، يعني صورتها لكم باش تشوفوا كيفاش كتجي في ال noir بالسلسلة، كيديروا 200 درهم، 199 درهم. كنقرب لكم غير باش تشوفوا la qualité ديال الثوب كيفاش دايرة. ها نتوما شوفوهم كيكونوا لابسينهم المانكان كيفاش كيجيو. عاوتاني هادو ديال الدراري الصغار اللي كيديروهم في يديهم، بالنسبة اللي كيلعبوا في البيكالات، دايرين ليهم 90 درهم. المهم كاين السمول، كاين ال XS، وهادو noir، هادو شوية la qualité ديالهم زويونه، عجباتني في الشوفه، بانوا لي انهم qualité. هادو دايرين 159 درهم. السبرديلات باقي ما كملش، كاينين هاد الشكل في الابيض، كاين الابيض وال rose وكاين الابيض وال gris، هادو دايرين ليهم 120 درهم. المهم ملي كيكون شي solde هادو صراحة كيكونوا ب 100 درهم، دابا حاليا دايرين ليهم 119 درهم. ها هي كتكون بال gris وكيكون بال rose، والدراري دايرينهم ليهم bleu marine كاملين فحال هكا 120 درهم. المهم هادو les tailles الصغار من 30 حتى الفوق. هاد les cartables راه باقيين دايرين ليهم نفس الثمن 49 درهم. كاين في ال grenat، كاين في الزيتي، كاين في الزرق، وكاين في الكحل. وكاينين شي انواع اخرين ديال الكارطابلات اللي هما qualité شويه. المهم هادو غير شي حاجة اللي عاديه، مثلا شي واحد كيمشي كيدير sport كيبغي يهز غير قرعه الماء ولا شي حاجة خفيفة خدامه. ولكن هادو شوية زويونين، هادو دايرين 130 درهم، كاينه 200 درهم، كاينه 250. يعني كي قلت لكم كل واحد كيمشي على قد الجيب ديالو. هادي ديال 200 درهم حتى هي زويونه، هذه ديال 250 درهم حتى هي قصتها la qualité ديالها زويونه. ها نتوما شوفوا في الشكل ديالها كيفاش كتجي، صراحة cute، شي حاجة بحال هكا زويونه. Voilà ها نتوما كنوريكم غير كل حاجة كنخليها لكم بال prix ديالها باش تشوفوا les prix اللي كاينين دابا. المهم هذاك الشيء ديال 99 درهم كثير بزاف. عاوتاني هادو ديال البنيات الصغيورين من 7 سنين حتى ل 15 عام، هادو دايرينهم ليهم ب 80 درهم. المهم الثوب ديالهم زويون، ماشي غلي ماشي يعني ماشي غلاض بزاف. عاوتاني كاينين ليغات، كاينين ديال 60 درهم، كاينين ديال 50 درهم، وفيهم بزاف يعني، وفيهم les tailles، يعني كاينين ديال الدراري الصغار، كاينين ديال الكبار. ديال الكبار كاينين ديال 120 درهم، كاينين ديال 130 درهم، كاينه 100 درهم، كاينه 140 درهم. المهم كل واحد بحال دابا هادو دايرين 140 درهم، هادو سخانين صراحه، هادو سخيخنين، يعني la qualité ديالهم دايره. السبرديلات كاينين عاوتاني هادو ب 200 درهم، زويونين حتى هادو، عجبوني في ال noir. المهم ملي تنقول لكم انهم ما تقالش راه ما تقالش، هادو راه نفس الحاجة غير هي مبدلين الالوان، كاين الكحل، كاين ال gris، وكاين هاد ال grenat هذا. ها نتوما شوفوا راه كلشي كيبان لكم في هذا. مهم الفيديو ديالي نتمنى يعجبكم، ونتمنى نكون قربتكم من ديكاتلون ونوريكم اشنو فيها حاليا. هذا الفيديو يلا صورته لكم. وهاد القراعي نسيت، هاد القراعي هادو دايرين 30 درهم ديال البلاستيك، ولكن واحد البلاستيك اللي قاصح شويه. المهم بسلامه عليكم، نتلاقاو في فيديو قادم. بسلامه عليكم.